في اطار هادشي ديال الفيزا والهجره، بعض الصفحات اللي كاينين دابا في مواقع التواصل الاجتماعي كيبارطاجيو اللعابه ديال المنتخب المغربي وكيبقاو يتمرقنوا بشي وحدين، كيقول لك اللي عندهم passeport احمر هنا اللي عندهم passeport خضر من هنايا، وكيبقاو يضحكوا داك الضحك الباسل، ولا كيبقاو يقولوا شوف هاد خونا راه ما فهمش هذا اش كاع. راه حشومه، راه عيب وعار، راه عيب وعار، راه حشومه، راه كتخلقوا الفتنه، راه هذه الفتنه اصاحبي. اشنو الفرق بين passeport خضر وحمر وشنو عندك في رجليك؟ راه اللي عنده عنده صافي، راه اللي عنده عنده، راه ما جات لا passeport خضر لا passeport احمر، راه اللي عنده عنده. غير فعلا كاين شوية ديال العنصرية بحكم لان الا جينا نشوفوا نقارنوا بيناتهم، ولكن راه ماشي رجله هذه انكم تحطوا ولاد البلاد وتحقروهم. علاش تحقروا ولاد البلاد؟ علاش تحقروا ولاد البطولة ولاد البلاد؟ علاش تحقروهم اصاحبي؟ وانتم كتحقروهم وديروا كتجيو هنا كتحقروا عاوتاني ويقول لك علاش حقرونا، يعني ما خصكش تهضر. راه اول واحد خصو يرفع بك سواء في الغربة ولا خارج الغربة هو ولد البلاد، وهذا هو المشكل اللي كنهضروا عليه ديما. حنا كنحقروا بعضياتنا، والله ما تلقى شي واحد هنا ينوه بك وهذا، نوه بولد البلاد ديالك اصاحبي. علاش تحقروا وانت في المغرب بنجمه 6 وحاقروا، فما بالك كون تكون هنا passeport احمر. علاش فيكم هذا الحقد؟ علاش فيكم هذا السم؟ داك اللاعب المغربي اللي عنده passeport خضر وحقرتيه، هذاك واش شفتي المعاناة اللي عانى باش وصل لتما؟ عرفتي باش تدرج في الاقسام ديال الهوات وما ادراك ما الهوات، وتدوز للقسم الوطني الثاني وتدوز للقسم الاول وتمشي تحترف سواء في اوروبا ولا في الخليج، راه c'est pas facile. شحال من موهبة تقبرات وشحال من موهبة كانت واعرة وما تحتلاش، يعني هادو اللي دازوا راه دازوا مع اليبره وكاين منهم عدد، ولكن علاش تحقرهم؟ ربي سهل عليهم وضربوا تماره ومشاو احترفوا وعيطوا لهم في النخبة الوطنية، علاش تحقروهم؟ علاش تقولوا هذا passeport احمر وهذا passeport خضر؟ واش انت ولا انا قررنا المصير فين غنتزادوا؟ حتى واحد فينا ما قرر المصير فين غادي يتزاد، سواء هنا ولا لهيه، سواء في اوروبا ولا المغرب. علاش اصاحبي فيكم هاد هنا عندكم واحد الكره فيها الحقد والسم، ديما بنادم ما كيمشي le côté négatif، كتبغيو تمرقوا، ولكن حتى نتوما راه غتمرقنوا بكم، حتى نتوما فاش غتجيو هنا راه غيضحكوا عليكم مزيان. حنا ديما فينا هاد القاعدة، وسمحوا لي على هذا الفيديو، كنكبروا الشان البراني ديما. هذاك اللي كيهضر الفرونسي راه زوين، وهذاك اللي كيهضر هادي راه زوين، وهذاك اللي عنده passeport احمر راه وا صاحبي واكو تا اش من زوين شمن والله يهديكم اصاحبي، الله يهديكم. راه بنادم كيتقاس بالتقوى بعدا، اول حاجة تقوى الله، وثاني حاجة بالاخلاق. اما بنادم ما كيتقاش passeport احمر ولا خضر ولا صفر ولا مزيود في تايوان ولا مزيود في بلجيكا ولا مزيود في هولندا ولا مزيود في المغرب، بنادم ما كيتقاش بهذا الشيء. حنا بنادم كيتقاس بالتقوى ديال الله والاخلاق ديالو والاعمال، هذا الشيء اللي كيتقاس بنادم. اما باش تقول لي هذا نكبر به حقاش جاي من برا، ولا هذا كاوري، ولا هذا مزيود ليه، ولا والله اودي نقول لكم الله يعلي ما يحشم، راه عصبتوني. لان انايا هذوك الدراري حاس بهم انهم ولاد المغرب وكافحوا باش وصلوا لهاد البلاصة، وانتم جيتوا حقرتوهم وكتمرقنوا بهم في الصفحات، وحتى واحد ما قادر يهضر عليكم، ماشي رجله. ما تضحكش في هادشي، ما تضحكش في هادشي، لان هذاك الولد ضرب تماره على هذاك اللي في اوروبا، ضرب تماره قد هذاك ما ضربهاش قدو. فهم اصاحبي، راه اخر راه كافح باش وصل، الاخر راه فهمت راه عنده فرص تما. حنا هنا في اوروبا كاين فرص، فهمت، تقدر تكون تلعب غير شوية مزيان في الساعة تبان يبيعوك. راه المغرب باش تبان راه c'est pas facile اصاحبي. تحقروش ولاد البلاد وما تحقروش راسكم. ما الفيديو كامل حنا تحت رايه وحده، سواء النخبة الوطنية المنتخب الوطني ولا حنا كمهاجرين في اوروبا، حنا تحت شعار واحد هو اللي جامعنا، سواء كان passeport خضر ولا احمر ولا صفر ولا كما كان، الله الوطن الملك. هادو كاملين جايين كيفزقوا داك التوني باش تحت رايه حمراء وفيها نجمه خضراء اللي شعارنا هو الله الوطن الملك. خليونا بهاد التمرقين ديال فهمتوا، الدراري مساكن اصاحبي مقاتلين وهذاك باش واصلين وانتم كتضحكوا عليهم اصاحبي، راه حشومه عليكم والله الا حشومه عليكم. وتا دوك الناس اللي تابعوكم في التعاليق راه تحاسبون امام الله. الا واحد طالع من عرفتي باش تطلع بالبيبي والمينيم والكادي والجونيور والسينيور وتطلع وتدوز الامل وتدوز l'équipe A وتسيليكسيونا وتخدم وتضرب تماره وتمشي وتحترف، راه c'est pas facile اصاحبي. راه المغرب باش كما يقول لك تزلطها فيه، راه c'est pas facile باش تضيم، ماشي يجيو ضيم. بعدا هذوك راه بعدا مسكين، شوف انت دابا اش كدير اصاحبي، انت الحلم ديالك تجي غير لاوروبا صاحبي في بوط، راه حشومه كضحكوا على عباد الله. المهم واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، رمضانكم كريم. كان معكم مهدي يوسفي من قناة مكتب اجو استافدوا الفيزا والهجرة، كنشكركم بزاف على المتابعة، السلام.